وهاي اليوم عم نشوي لكم قلوبات دجاج مع بصل. شوفوا لهالمنظر، شوفوا لهالنارات يا عين. طبعا ما عندنا منقل، ما عندنا سطوح، عشو بدنا نشوي؟ قلنا بنشوي على هالصوبيا مثل ما انكم شايفين. نعمل هيك، يا سلام، احلى طريقة للشوي. اللي ما عنده سطوح يشوي، شو بده يساوي يا شباب؟ طلعوا لي على المنظر، عم يستوي ها على هالنارات هدول. وبنقلب طبعا حطب هذا، شوفوا لي على النارات، شوفوا لي على المنظر، يا سلام. لسه بده شوي يستوي. عم نشوي هالصيخ. هلا بورجيكم المنظر النهائي. طبعا كسبنا النارات وقلنا نكسبهم. هاي اطيب مشاوي، شايفين؟ يعني لسه شوي بنطلع خالصين. شوفوا المنظر، استووا، يا سلام، يا عين يا عين، الحطبات والنارات.